حد مخرطي ال sociaux، شنو رايك في l'événement اللي صار اليوم؟ والله الحمد لله، l'événement تعدى على احسن ما يرام. ان شاء الله الفرص هذه تتعاود، وان شاء الله ال socios ونادي الرياضي الصفاقسي من حسن الى احسن، وان شاء الله عقبا ان شاء الله نوصلوا حتى 10000 و 15000 socios. علاش لا؟ فريق في حجم النادي الصفاقسي يستاهل كل خير، وان شاء الله من حسن الى احسن، وان شاء الله نشوفوا جمعيتنا في مستوى راقي وعالي جدا. معنا حد مخرطي ال socios، شنو رايك في l'événement اللي صار؟ والله événement سمحه ياسر، ك présentation و décor وكل شيء، تعدت ياسر حلوة ان شاء الله. حدث مزيان برشا، كما تشوفوا لما نتاع برشا احباب من النادي. شوفوا التنظيم بطريقة مزيانه برشا معناها، وانا كاحد مخرطي socios ندعو احباء النادي للالتحاق بالمنظومه. معنا حد مخرطي ال socios، شنو رايك في l'événement؟ والله حاجة هايلة برشا، كيف نشوفوا ال nombre هذا الكبير، surtout les candidats هذوما des potentiels، تبارك الله، كون ان شاء الله حاجة باهيه ان شاء الله. ال socios، شنو رايك في l'événement اللي صار اليوم؟ والله طيارة برشا، الحمد لله، برشا وبرشا عباد، وان شاء الله يتعدى كل شيء بالباهي، الحمد لله. مخرطي ال socios، شنو رايك في l'événement اللي صار؟ والله شرف كبير، شرف كبير اللي انت تنتمي للشبكه كي هذه، شرف كبير ننتميو لل CSS قبل، وشرف كبير ننتميو لشبكه socios، وظهر لي اول حاجة في تونس تصير هكا مجموعة من الاحباء تصير معاهم انتخابات ديمقراطية ان شاء الله، وحاجه كبيرة تعمل كيف، معناتها تعمل كيف. الحمد لله يا ربي اللي انا نحب ال CSS، والحمد لله يا ربي اللي انا socios. لازم نشوفوك في الكلاسيكو. والله انا 628 معناتها 1628، معناتها كنت حبيت يعملوا قرعه للناس الكل، mais باش نحفزوا احنا على 5000 يعملوا كان الكلاسيكو، ما يسالش. في طيب الميري. لا، ديما في طيب ميري هكاك. événement حلوة، تلمت الحبيب الكل، وان شاء الله اتمنى كان تكون في espace اكبر شوية في ال local ولا في صاله اكبر من هكا. لا مش مشكله، السنة ان شاء الله وصلنا 5000، عام الجاي ان شاء الله نحتفلوا بها وعندنا 8000 ولا 10000 socios، وان شاء الله ديما نشوفوك في الكلاسيك. ما نجموش، خاطر هما اختاروا باش يكونوا من 5000 فوق باش يكون membre، فهمت؟ معناتها ال nombre 5000، احنا من les actifs الاولانيين في ال CSS، مش مشكلة، اللي يمشي صح عليه، وان شاء الله CSS ما حسن الى احسن.